Tout le monde et bienvenue dans une nouvelle vidéo pour apprendre et comprendre une nouvelle leçon. Avant de commencer, je vous souhaite Ramadan Mubarak Saïd. وقبل ما نبداو الشرح ديال الدرس ديالنا الجديد ما تنساوش ديروا جيم وابوني وخليو شي كومونتير ملاحظات ديالكم انتقادات ديالكم. الدرس تاع اليوم اللي هو بالاخص موجه للقسم تاع السادس اللي هو لا كوز او السبب. باش اننا نعرفوا لا كوز في الجمله. Pour dégager la cause dans une phrase, on pose la question pourquoi. باش اننا نستخرجوا السبب شي جمله كنطرحوا السؤال لماذا. وهذا لا كوز باش اننا نعبر عليه pour exprimer la cause on utilise certaines expressions comme car, parce que, à cause de, grâce à, par manque de, faute de. هادو هما les expressions أو التعابير اللي كنستعملو باش أننا نعبر على ما يسمى بالسبب. يعني pour exprimer la cause on utilise ces expressions. Mais chaque expression a son manière ou bien son emploi dans une phrase. وكل وحده عندها واحد الاستعمال ديالها في الجمله. يعني ماشي كلهم بحال اولا ماشي كلهم بحال وانما كل وحده كتستعمل في الجمله معينه. هادشي اللي غنكتشفو اليوم في هاد لا لوسون. اذا نبداو بامثله بسيطه باش نفهمو. On va commencer avec le premier exemple. Alors, quand s'emploie au début de la phrase, en tête de la phrase. يعني comme on a deux comme de cause et comme de comparaison. يعني عندنا comme الكومباراتيف اللي معروفة هذيك بوحدها وهذه ثاني بوحدها. هذه بوحدها هذه لا كوز. on l'utilise en tête du phrase كنستعملوها في بداية ديال الجملة. تستعملها في وسط الجملة راه كتسمى خطأ. هذه on exprime la cause. Exemple. Comme le sac est lourd, il prend un taxi. On va poser la question. Pourquoi il a pris un taxi? Pourquoi il a pris un taxi? علاش التاكسي؟ حيت الساك ثقيل. Comme le sac est lourd, il prend un taxi. حيت الساك ثقيل خدا التاكسي. Alors ici on exprime la cause d'une action. كنبينو ولا كنعبر على واحد السبب ديال اللي فيه واحد الفعل. Une autre expression c'est grâce à. grâce à بالعربية وقيل بفضلي. بفضلي يعني بفضل شي حاجة. إذا بفضلي عندها معنى إيجابي. يعني عندها واحد المعنى إيجابي. يعني هاد grâce à كنستعملوها في شي حاجة اللي زوينة شي حاجة اللي إيجابية. مثلا هنا مثال القردوج هو c'est un athlète. القردوج a remporté deux médailles grâce à sa persévérance. يعني بالاجتهاد ديالو grâce à son entraînement dur il a remporté deux médailles. يعني بداك المجهود اللي قام به بداك التماره اللي دوز العذاب اللي دوز باش انه كيطريني في النهايه اشنو عطاه دو ميداي. يعني خدا جوج ميداليات ذهبيه اولمبياد. alors grâce à sa persévérance يعني بالمثابره ديالو بالاجتهاد ديالو مكنو انه يحصل على جوج ميداليات. alors ici grâce à يعني شي حاجه زوينه شي حاجه ايجابيه on exprime grâce à. بقاولنا il nous reste trois expressions à cause de, par manque de, faute de. بسبب بقلة بخطأ. هادو عندهم ils ont un sens عندهم معنى سلبي. يعني شي حاجة اللي
سلبية شي حاجة اللي خايبة كنستعملو هاد لي تخوا كوز، لي تخوا اكسبرسيون دو كوز. عندنا مثال بسيط: il a été puni، لقد عوقب. Pourquoi il a été puni؟ à cause de ses bêtises. يعني لي bêtises شي حاجة اللي بسلت، يعني شي حاجة اللي سلبية. alors il a été puni à cause de ses bêtises. il redouble يعني يعاود السنة. il redouble par manque de travail. il redouble par manque de travail. بقلة الاجتهاد، يعني بقلة الاجتهاد عاود العام، يعني شي حاجة اللي كما قلت لكم سلبية. ونعاودو نأكدوها: à cause de، par manque de، faute de، كنستعملوهم في شي حاجة اللي سلبية. عقل مزيان، شي حاجة اللي سلبية كتلقاو في الجملة بشي حاجة سلبية كتستعملو هادو، واحد من هادو، ياك. كتلقى شي حاجة إيجابية كنستعملو غراس أ. ملي كتلقاو في البداية هاد الجملة، الفراغ في الامتحان، بين تستعملها فيها كوم، هاديك بين فيها تستعملوها فيها كوم كنستعملوها في بداية الجملة. نتمنى ان هاد ليكسبليكاسيون تعجبكم. هما فقط شي حوايج بساط كتفهم بها الدرس، ماشي شي حاجة اللي صعيبة، ماشي شي حاجة اللي معقدة، فقط كتفهم غير القاعدة كتطبقها، وان شاء الله غتجيبو نقاط زوينين. إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش واحد الجيم، سبسكرايب، ميرسي.